تغني لك. غني لها، غني لها روضة، خلي تغني. شو قلت الخبزة؟ تضحك تقول عليها عملت. شوف كيفاه حطيتها وسايبت الباقي. تضحك. ضحكها روضة، حطتها روضة، حطتها. حط لها أغنية في البرد. هياش اضحك. وحلتها فينا، كانت تهزها بالسيف يا ودي، هذيك ربي قالت لك لا هزوها.